وزير خارجية سلطنة عمان بدر البوسعيدي يزور سوريا بشكل عاجل للقاء بشار الأسد. ترقبوا وظائف جديدة من وزارة العمل بنحو 540 وظيفة بمختلف مؤسسات القطاع الخاص. عمانيان يفوزان بالمركز الأول على مستوى دول الخليج في هذا المجال. فيديو متداول في سلطنة عمان لاعتراض طائرة مفخخة أطلقها الحوثيون تجاه الإمارات. الحوثيون يشترطون عقد حوار مع حكومة اليمن في سلطنة عمان. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار العمانية لهذا اليوم. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وضغط لايك للفيديو لتحفيزنا. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. أعلنت وزارة العمل عن توفر 540 فرصة وظيفية في مختلف مؤسسات القطاع الخاص توزعت بين 150 وظيفة لحاملي المؤهل الجامعي وأعلى، و96 وظيفة لحملة الدبلوم فوق الثانوي، و294 وظيفة لحملة دبلوم التعليم العام. وتأتي هذه المبادرة لدعم مؤسسات القطاع الخاص وحثها على توظيف القوى العاملة الوطنية في إطار السعي المستمر لوزارة العمل إلى توجيه الكفاءات العمانية لسوق العمل، حيث تعد هذه الدفعة الرابعة من فرص العمل التي تقدمها منشآت القطاع الخاص التي سجلت في مبادرة دعم الأجور. وفي ذات السياق، وفقا لما نشر في الجريدة الرسمية بالعدد 1427 بتعديل بعض أحكام القرار رقم 2011/8، وذلك بتحديد الوظائف ذات الطبيعة الخاصة المستثناة من شرط الإعلان عند التعيين، حيث أصدر معالي الدكتور محاد بعوين وزير العمل قرارا وزاريا بإضافة 4 وظائف ضمن الوظائف ذات الطبيعة الخاصة المستثناة من شروط الإعلان عند التعيين، ويكون ترتيبها تاليا لوظيفة ملحق صحي، وذلك على هذا النحو: مدير مكتب سلطنة عمان لدى منظمة التجارة العالمية، رئيس مكتب سلطنة عمان التجاري في دولة قطر، مدير دائرة تنمية الصادرات في مكتب سلطنة عمان التجاري في دبي، مدير دائرة ترويج الاستثمار في مكتب سلطنة عمان التجاري في دبي. كشف مصدر في وزارة خارجية النظام السوري أن وزير خارجية سلطنة عمان بدر بن حمد البوسعيدي سيزور دمشق الاثنين لإجراء محادثات مع نظيره السوري فيصل المقداد ورئيس النظام بشار الأسد. وأضاف المصدر لوكالة سبوتنيك أن البوسعيدي سيبحث في دمشق مع المسؤولين السوريين العلاقات الثنائية بين الدولتين والقضايا ذات الاهتمام المشترك. ولم تصدر سوريا وسلطنة عمان أي بيانات رسمية بشأن الزيارة المرتقبة. وتزامن الحديث عن الزيارة مع إعلان الأمين العام للجامعة العربية أحمد أبو الغيط أن مسألة عودة سوريا إلى مقعدها لم تطرح على أجندة الاجتماع التشاوري الذي عقده وزراء الخارجية العرب في الكويت الأحد. وفي 23 من الشهر الجاري أعربت مصر عن تطلعها لاتخاذ الحكومة السورية إجراءات من شأنها تسهيل عودة دمشق إلى الجامعة العربية بعد فترة تعليق تجاوزت عقدا كاملا. جاء ذلك في تصريحات أدلى بها وزير الخارجية المصري سامح شكري في مؤتمر صحفي مشترك مع نظيره العماني بدر البوسعيدي عقد بمقر وزارة الخارجية العمانية الأحد. وتمهد دول عربية على رأسها الإمارات والسعودية ومصر لعودة نظام بشار الأسد إلى الجامعة العربية، وذلك تحت زعم عودة الدور العربي إلى سوريا رغم تسببه بمقتل وجرح وتهجير الملايين من السوريين. وتعارض قطر تلك الخطوة وتعتبر أنها غير منطقية في الوقت الحالي بالنظر إلى أن أسباب تعليق عضوية سوريا في جامعة الدول العربية لم تتغير، وهو موقف تعارضه دمشق وتتهم الدوحة بعرقلة عودتها. يذكر أن مجلس الجامعة العربية علق عضوية سوريا في نوفمبر تشرين الثاني 2011 على خلفية الموقف من الصراع الدائر في البلاد وتورط النظام بالقيام بعمليات قمع وانتهاكات جسيمة بحق المعارضين. اختتمت سلطنة عمان ممثلة بشرطة عمان السلطانية مشاركتها في فعاليات تمرين أمن الخليج الثالث، والذي أقيم بمعهد تدريب أمن وحماية المنشآت في المنطقة الشرقية بالمملكة العربية السعودية بحضور معالي السيد حمود بن فيصل البوسعيدي وزير الداخلية. واشتملت فعالية ختام التمرين الذي أقيم برعاية الأمير عبد العزيز بن سعود بن نايف آل سعود وزير الداخلية السعودي على 5 فرضيات، حيث تعاملت القوات الخليجية الأمنية المشتركة مع جميع الفرضيات باحترافية أمنية عالية يسودها التكامل في الأداء. كما تضمنت فعاليات الختام إبراز الجهود التي بذلت من الأجهزة الأمنية بدول مجلس التعاون الخليجي خلال جائحة كورونا من خلال فيلم وثائقي مشترك من جميع الدول المشاركة.
وفي صعيد متصل، قام صاحب السمو راعي المناسبة بتسليم جائزة الأمير نايف بن عبد العزيز للبحوث الأمنية، حيث حصل كل من المقدم الدكتور هلال بن محمد العلوي من أكاديمية السلطان قابوس لعلوم الشرطة، والدكتور عبد الله بن سليمان المفرجي من كلية العلوم الشرعية على المركز الأول بصفة طبيعية، فيما حصل مركز البحوث والدراسات بأكاديمية السلطان قابوس لعلوم الشرطة على المركز الثاني بصفة اعتبارية. اللواء عبد الله بن علي الحارثي مساعد المفتش العام للشرطة والجمارك للعمليات. وجاء التمرين التعبوي المشترك أمن الخليج العربي 3 بهدف تعزيز أواصر التعاون بين دول مجلس التعاون الخليجي في المجال الأمني وإيجاد التنسيق والتفاعل المشترك بين الأجهزة الأمنية، إضافة إلى تبادل الخبرات والمعلومات والخطط العملياتية وتوحيد المفاهيم الأمنية ورفع القدرات والمهارات للقوات الأمنية الخليجية للتعامل مع الأحداث والتحديات. وعكس هذا التمرين المستوى المتقدم للقوات الأمنية بدول مجلس التعاون الخليجي من حيث الكفاءة والاستعداد والجاهزية والقدرة المشتركة على أداء المهام الأمنية والتعامل مع كافة الظروف والمستجدات. حضر الفعالية عدد من وزراء الداخلية بدول مجلس التعاون لدول الخليج العربية ومعالي الدكتور نايف بن فلاح الحجرف الأمين العام لمجلس التعاون. تداول ناشطون على مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو زعم ناشره أنه لاعتراض سلطنة عمان طائرة مسيرة مفخخة أطلقها الحوثيون باتجاه الإمارات. وأفادت حسابات بموقع تويتر بأن قوات الدفاع الجوي العماني أسقطت طائرة مفخخة من طراز شاهد أطلقتها ميليشيا الحوثي بعد دخولها أجواء دولة عمان. وأشارت المصادر أن الطائرة من نوع شاهد 136 إيرانية الصنع ويصل المدى إلى غاية 2000 كيلومتر، كانت في طريقها إلى دولة الإمارات المجاورة لسلطنة عمان. وشكك ناشطون في صحة هذا الخبر، حيث لم يصدر تصريح عن أي مصدر عسكري عماني أو دولي أو إماراتي عن اعتراض مسيرة خلال الساعات الماضية. وكتب أحد المغردين بالمنطق: وش يودي الطائرة عمان إذا انطلقت من شمال اليمن، هبطت ترانزيت في عمان ولا كيف؟ خاطبوا عقولنا نحن نفهم. فيما قال المغرد القطري الشهير بوغانم تعليقا على الخبر: المسافة من صنعاء عبر عمان للإمارات أبعد. وكانت الإمارات تعرضت في 17 من يناير الجاري لهجوم هو الأول من نوعه من قبل ميليشيات الحوثيين على أراضيها بطائرات مسيرة وصواريخ باليستية، ما أدى إلى مقتل 3 أشخاص وإصابة 6 آخرين. كما أعلنت الإمارات الأسبوع الماضي اعتراض صاروخين باليستيين أطلقهما الحوثيون كان في طريقهما لاستهداف قاعدة الظفر الجوية في أبو ظبي. اقترحت ميليشيا الحوثي اليوم عقد حوار مع الحكومة اليمنية في سلطنة عمان لحل الأزمة المستمرة منذ نحو 7 سنوات. وفي تغريدة للقيادي البارز في الجماعة محمد البخيتي، قال إن الحل السياسي في اليمن ممكن إذا ما امتلكت أطراف الصراع الرغبة والقرار. وأضاف: نحن نملك الرغبة والقرار لعقد حوار يمني سواء في اليمن أو في أي دولة محايدة مثل عمان. وتابع: الكرة كانت ولا تزال بيد الأطراف التي استدعت العدوان تحالف دعم الشرعية. وأردف القيادي الحوثي في تغريدة أخرى: إذا لم تستجب الأطراف التي تورطت في استدعاء التدخل الخارجي لدعوات السلام الداخلي، فإننا سنمضي قدما في عملياتنا العسكرية في الداخل والخارج حتى تحرير آخر شبر من أرض اليمن وكسر الحصار. ولم يصدر تعليق فوري من قبل الحكومة اليمنية التي سبق أن اتهمت الحوثيين مرارا بعدم الرغبة في تحقيق السلام، كما لم يصدر تعليق من قبل سلطنة عمان حول تصريحات القيادي الحوثي. وتحظى سلطنة عمان بعلاقات جيدة مع مختلف أطراف النزاع اليمني، حيث تتواجد قيادات من جماعة الحوثي في مسقط، ما جعل المجتمع الدولي والمحلي يعول عليها كثيرا في التوسط لحل أزمة البلاد. وشهدت الحرب في اليمن بالفترة الأخيرة تصعيدا عسكريا متبادلا، حيث كثفت قوات تحالف دعم الشرعية في اليمن بقيادة السعودية ضرباتها الجوية ضد مواقع ميليشيا الحوثيين في المحافظة الخاضعة لسيطرتهم باليمن ومنها العاصمة صنعاء. وفي المقابل زادت جماعة الحوثي من هجماتها ضد المواقع السعودية ووسعتها لتشمل أهدافا إماراتية بالعاصمة أبو ظبي ومطارها وقاعدة الظفرة الإماراتية. وبالتزامن مع تصاعد القتال، يقود المبعوث الأممي إلى اليمن هانس جروندنبرغ جهودا جديدة لتهدئة الأوضاع وإنهاء الأزمة. ويشهد اليمن منذ نحو 7 سنوات حربا مستمرة بين القوات الحكومية المدعومة من السعودية والإمارات وجماعة الحوثيين المدعومة من إيران. وفي الختام، سجل حضورك معنا باسم المحافظة التي تقيم فيها. انتهت نشرة اليوم، شكرا على المشاهدة ونلقاكم في النشرة المقبلة.